عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. هذه الحلقة رقم 765 ونحن في كتاب الحج، ونبدأ فرعا اللي هو عالمية الحج. عالمية الحج للبيت الحرام وإبراهيم عليه السلام. لما ربنا سبحانه وتعالى يقول إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، آية 96 من سورة آل عمران. معنى كده بداية العالمية، يعني أول ما كان العالم مجرد ناس ومجتمع يتكون من 100 200 300 400، كان أول بيت وضع لهم هو هذا البيت. لا شك يعني أن آدم عليه السلام كان مؤمنا وأورث أولاده المباشرين الإيمان، ولا شك طبعا أنه أول بيت لما كان أول ناس ربنا أرشده من البيت الحرام إلى البيت العتيق القديم، وأرشده من الحج إليه. فإذا يعني هنا بداية العالمية مع أول مجموعة تمثل العالم في ذلك الوقت في العصر السحيق جدا. بعدين البشرية يعني تفرقت في الأرض، يعني قوم نوح إلى آخره إلى آخره إلى آخره، انتشروا في الكرة الأرضية. لكن ربنا سبحانه وتعالى يقول وإن من أمة إلا خلا فيها نذير، يعني 24 من سورة فاطر. يعني معنى كده إن في كل أمة كان ربنا سبحانه وتعالى يبعث رسولا، وربنا قال ورسل قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك، وقال أمة لا خلا فيها نذير. والنذير مش يعني النذير قد يكون رسولا نبيا، وقد يكون داعية يدعو إلى الحق. لكن في كل الأحوال مع تفرق البشر أمما وجماعات في الكرة الأرضية كان فيه نذير، وكان فيه تذكرة بالإسلام الذي نزلت بكل الرسالات السماوية وكل رسول بلسان قومه، ومن ضمنها الحج. إذا احنا نتصور أنه يعني في كل الأمم في كل الأزمنة السحيقة كان في أنبياء وكان في رسل. ولنا طبعا مقال موجود في موقعنا عن يعني الأنبياء إلى المرسلون إلى الصين والهند واليابان وأمريكا واستراليا ونيوزيلندا، يعني حيث يوجد بشر ربنا سبحانه وتعالى كان يرسل إليهم رسولا، وربنا سبحانه وتعالى لم يذكر كل الأنبياء وكل الرسل. لكن من رحمته جل وعلا قال وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. يعني إذا كان في حد لم يرسل إليه رسول فربنا سبحانه وتعالى مش هيعذبه إلى آخره. البشرية لها ملامح مشتركة. يعني حاليا في الانثروبولوجيا والعلوم اللي هي ديت بتلاقي مثلا الثقافات القديمة والبائدة بتلاقي فيها نفس الاعتقادات، مع طبعا كالكثير من الخرافات، لكن في أصل موجود. في كلمة جن موجودة في كل مش عارف في الحديث عن الطوفان موجود هنا، موجود في ملحمة جلجميش وفي أساطير الهنود الحمر. ففي شيء مشترك في تاريخ البشر، في يعني فترة تفرق البشر في الكرة الأرضية. لكن بعد نوح البشر حملوا الموروثات من طوفان نوح إلى آخره، وفي كل البشر يؤمنون بالخالق جل وعلا. لكن المشكلة الكبيرة زي ما هي مشكلة المحمديين اللي معاهم القرآن انهم يؤمنون بالله ويؤمنون بتقديس بشر آخرين، من محمد إلى أبو بكر إلى عمر إلى الحسين إلى علي إلى عباس إلى فلان إلى فلان. فهي نفس المشكلة، لا فارق بين المحمديين والمسيحيين والبوذيين وإلى آخره. يعني أهم شيء إن هو أي واحد حتى لو أعلن إلحاده، يعني لو أعلن إلحاده وجدت شوكة في زوره هيقول يا رب، عندما إنزال يقول لك يا رب، فهو بيلحد بس بلسانه. المهم البشرية بتنقسم في تاريخها إلى قسمين. ربنا سبحانه وتعالى تتحدث عن الأمم البائدة، يعني الأمم التي انتهت،
وبعدين الأمم الباقية. فالأمم الباقية اللي هي مستمرة واللي مستمرة لغاية دلوقتي، ومن ضمنها يعني التركيز القرآني كان عن ملة إبراهيم وعن ذرية إبراهيم، لأن وده طبعا في نوع من أنواع الإعجاز، لأن لغاية دلوقتي إبراهيم عليه السلام موجود عند النصارى وعند اليهود وعند المحمديين. الكل عارف إبراهيم عليه السلام، يعني الأغلبية الساحقة من البشر دلوقتي يعرفون إبراهيم عليه السلام. فإبراهيم وملة إبراهيم يمثلون يعني الأمم التي استمرت. قبل ذلك بقى قوم نوح وعاد وثمود ولوط وفرعون، نظام الحكم بتاعه كلهم أبيدوا، لكن إبراهيم عليه السلام وذريته سواء كانوا من أهل الكتاب أو كانوا من العرب المستعربة هم الذين بقوا. وبعدين انتشر بقى إبراهيم من خلال بقى الكتب الإلهية وحتى التحريفات بتاعتها لدى النصارى ولدى الإسرائيليين اليهود ولدى المحمديين. مع وجود التحريفات فلا يزال إبراهيم موجودا. وإبراهيم حتى في حد ذاته هو كان شخصا عالميا، يعني هو كان في العراق وبعدين بعد كده قعد يدعو أبوه ويدعو قومه وهم حرقوه، فانتقل مع مراته مع ابن أخوه لوط وجم الشام، وبعدين ربنا سبحانه وتعالى يعني جعله يسافر إلى مكة وبوأ له مكان البيت، وظل يتردد من الشام إلى مكة وساب ابنه إسماعيل هناك. إذا هنا نحن أمام شخص عالمي موجود من العراق إلى الشام إلى الحجاز. ولما ربنا سبحانه وتعالى يقول وأذن في الناس بالحج، يعني معناها وهو في ترحاله هنا وهناك كان بيدعو الناس إلى الحج، واستجاب إليه الناس فأتوا يحجون من كل فج عميق. ده طبعا دي برضو نوع من أنواع العالمية. فالعالمية بالنسبة لإبراهيم عليه السلام بدأت بحياته، وبالتالي لابد أن تستمر بعد حياته. أهلا وسهلا بكم حبايبي ونرجوكم العطاء القرآنية وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.